يا رب سامحني، يا رب، يا رب سامحني. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. لك يا مجنون، وقف، شو بتعمل؟ لك بدي اقتل حالي، اتركني. لك ايش بدك تقتل حالك؟ بدي اقتل حالي، اتركني، بدي انتحر. لك ايش ليش بدك تنتحر؟ لك وقف، لك اذا قتلت حالك بتمسكك الشرطة، ايش بك؟ لا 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 تخاف، بقتل حالي وبنهزم فورا. بتنهزم؟ بنهزم فورا، ما بخليني يمسكني. بيقول المثل: خدي الشغال ولا تاخدي بيت المال. هذا المثل بينقال للبنات اللي بتقلك بدي يا حلو زنقي. لا حبيبتي، خدي يكون شغيل احسن لك، والله هيك قال المثل. أبو صالح، ايه؟ بتعرف انه الفنان عاصي حلاني عنده خادم؟ بتعرف هالمعلومة؟ والله؟ والله عنده خادم. طيب ايش اسمه؟ عاصي حلاني؟ لا الخادم. خادم. ايه؟ اسمه الدمعي خادم. وانت ايش عرفك اني اسمه الدمعي؟ لاني عاصي حلاني ايش بقول؟ بقول دق الحزن بابي، دمعي فتح له الباب. دمعي خدام فتح له الباب. حزورة اليوم بتقول: ما هو الحيوان الذي كان يعتقد الناس قديما أنه نبات مع أنه حيوان؟ صلوا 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 على رسول الله.